هو راه شري برا من عينو براش هاي كانوا على قال لهم قاعد يبوسوا ضرب الخط يبوسوا ضرب. خاوتي صباح خير عليكم، partagez لنا شو ال live هذا تاع زوج كلايم، partage يزوج كلايم بارك الله ما نفوتوش كلايم، ما بقاتش الهضرة تاع فيسبوك كاع، فيسبوك صايي. راه كاين ال bloc. ماشي المطر اللي راه يطيح، الحكم راه يطيح، الحكم راه بزاف في الايامات. حمري صباح خير حبيبي. واه حمري توحشك الخير خويا، عرفتي تمثيلك. مراد عبو رقدت. حتى وكاين صغار تحت، صغار صغار تحت، كاين صغار وكاين كبار. هادو يجي ما يتعرفوش خطبك. يا ولاد فرنسا اللي تهضر عليهم كون ما عرفوناش ما يديروش هكا. يجي مسرجي يوم يجي قوي ديما يجي مسرجي. صباح خير طوبال خويا. ما يدير ما يدير فيك ما circulation يجي واجد تحطو دير في يومين. عبد الله. مخرجه يجي واجدين. ويت. ما يقدرش هو ما يقدرش. خاطر اللي حطوا هذا وجابوا واجد من عندهم هذا واجد. ولا حضروا غير دموع. ولا حضروا غير دموع. اللي دير في البيطون ودير الحديد ودير القصاص القوي. وكفانا ذل قسما بالله، كفانا ذل. صي الموس الحق للركبه كيما نقولوا احنا، الموس الحق للعظم. لا لا خذاها البلدية سوق بها تكون حياة في سوق خاصة. انا ولا كنت اشتغل باش ما يدور بها. صح ماشي لي ماشي. واه طومبا 205 واه. كحلة تاع شدارك. كحلة. ايش في هذاك اللي جابوها جديدة؟ لا لا ما جابوش. شحال دايرة؟ الدائرة وحدها. خاجر. قلوبهم غصبا. ايه بالك الاخر من يجيب العمرة في الدار. واه عرب قال ما مرحبا بكم، الله في رضوان. كان باقي شوي. هاو جانا جا. شو خليل جلالي، خليل جلالي فين راح؟ في راي. لا من وضر روح. لا مش محمد، جلالي في راي. لا من وضر ذاك روح عنده صعب يعني. هاي ليش هاي ليش. الدايرة. عاونوه الشيخ راه مديكلاري. عاونوه السيد راه مباصي. والله مديكلاري. لا راه مباصي. même خونا عمار كاع شفتو المناشير تاعو خاوتي. قال الناس راه نطلع على عمار المناشير، الله يبارك الله يبارك. والله لا عجبوني. هاي محداني محدد شي محدد شي محفظة. شي محدد. اقعد ما فيكش مخدة بيك قاعدة انت. اقعد اقعد جبت. ربي يعافيك معرس خويا. ريح صحراوي، ريح كرة برا. اوه بيه. فين اصفر؟ يا تعرف قد جابوا زرقاء. زرقاء. والصندوق اللي يدوب يدوب الاول. شو هذا؟ 30 عام. شو هذا؟ باب. ولا لا يدوب. انت غير مسائلش. روح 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 هو. تقول روح روح. حاول فينا عبد. والله عابد هاي عابد كاش راك تقال راك تحاوس فينا نيشان. حاجة هاي. حاجة. عاشو شاف الله يبارك معنا والله محاول. مالو ما عابد قول لهم نوضوا عابد، قول لهم نوضوا. صح كورونا. لا لا لا. حاسبه خير. هذه كريه قبل. انا ما عندهم. الله ينسيك. والله كنت كنحكي قاعد تحاسب يقعد غير عيب الشيخ. même سمحوا لنا خوتي، ما يقول لك الله غالب كنا مجمعين مع واحد الانسان مقراينكم. الله يا كريم. والله ما عندي ما نهضر ما والو، عندي زوج كلايم بعد. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على اشرف المرسلين، اما بعد. زوج كلايم ما نزيدش. خوتنا عمار ما عرفناش في الفيسبوك، عمار ما عرفناش في الفيسبوك، وعمار ما عرفناش في الفيسبوك، عمار عرفناه في الميدان. هذه اللي غادي نهضر لكم خاوتي، ما نطول عليكم ما والو. عمار عرفنا في الميدان. انا ما تقول لي شنو درتيها؟ انا ما تقول لي وميلود كذا وكذا وكذا وكذا، وعمار مسكين. ولي شوية شا قالوا لي؟ انا مانيش تاع مناشير وما نديرش منشور، انا عمار في القلب. هذه اللي غادي نهضر لكم، عمار في القلب. نقطة نرجع للسوق. عمار مريض راح ليه. والله ما سمعتك. جنازه راح ليها، الميدان ما خلاش. من 2017 هذه نهضروا عليها حنايا كمتقاعدين تاع جيش من 2017. صح، هي كانت حاجة عيبه. راه من 2008 normalement راهي طالعه. هذه اللي غادي نهضروا خاوتي. مازال مازال ما عرفناش. والله مازال. في الفيسبوك. هي ان شاء الله على ربي، ان شاء الله ربي يخزيك على روحك والله. جماعة اللي راهي جاية اسوء اكثر من هذه اللي نشوفوا فيها، اقسم بالله اللي راهي جاية اكثر من اللي نشوفوا فيها. mais خاوتي اللي بينفض الغبار على حقه مرحبا به. وعمار حق. الله يشافينا. والله ما يشخصك على اللي ما يبغيش ربي يسهل عليه. عمار حق. اي صح هذه اللي نغادروها، عمار حق من الحقوق تاعنا. اي على ربي ان شاء الله. هي اكيد ما نطولوش عليكم خاوتي، انا نهضرها وانتم تفهموها كيما حبيتي. عمار ما عرفناش في الفيسبوك، عمار عرفناه في الميدان. نقطة نرجعوا للسطر. عمار عرفناه في الميدان، البارح كنا نحاربوا في الارهاب، رجعنا ذوك الارهاب يدخل فينا الاحباس. نقطة نرجعوا للسطر، فهموها كيما طلع لكم خاوتي، فهموها كيما طلع لكم. انا ارهابي والله ما انا كنت، انا دخلتني الدولة واه مستعرف والحمد لله يا ربي. بلادي toujours بلادي، الاعلام الاعلام. بصح باش ارهابي يدخل متقاعد تاع جيش معطوم مبليسي للحبس ما كاش منها خاوتي. وتهلاو في رواحكم، واللي حوس على عمار نتلاقاو في الميدان. سلام. نقطة نرجعوا للسطر، اللي حوس على عمار نتلاقاو في الميدان. تهلاو في رواحكم، كونوا رجال.